اللهم يا مسبب الأسباب، ويا فاتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، ويا مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، اقض حوائجنا يا رب العالمين، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك أن تحفظ علينا النعم وتدفع عنا النقم، أسألك خير العطاء وسعة الرزق وراحة البال ولباس العافية وحسن الخاتمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.